8e séance de notre formation Word. حنا مازالين باقيين في الوورد، مازال كنتعرفوا كاع لي زوتي ديال هاد الوورد باش نقادو الدوكيومونطاسيون ديالنا. الوغ كما كتشوفوا معايا عندي باج وورد، باج جديده خاويه ما كتبه والو. الوغ اش غنسميو هاد لاباج، كيفاش غنديروا لا نونغيسترومون، غنتعلموا كلشي هادشي اليوم ان شاء الله. عندنا هنا في بوطون اوفيس كتسمى هادي بوطون اوفيس، غنبرك عليها وغنمشي غتعطيني نوفو. انا غنحتفظ بهذيك، غندير معكم دوكيمون جديده، ولكن قبل غنمشيو نشوفوا هنايا. هنا كتكليكي نوفو كيعطيوك دوكيمون غيسون. واحد المره اونغيستريتي واحد الباج وورد، خدمتي الوورد مزيان، واحد باج دو غارد ولا خدمتي الرابور ولا ليكسبوزي ودرتي لونغيسترومون، ما عرفتيش فين تخبى لك الدوكيمون ديالك، عييتي ما تقلب في البيرو ما كاينش، مثلا قلبتي هنا ما كاينش في البيرو، ما كاينش في الدوكيمون، شنو غادي دير؟ غتمشي للوورد، غتحل باج جديده، غتلقى وغتبغي دير نوفو، غتلقى دوكيمون غيسون. يعني هادو هما اللي تحلوا اخر مره، هما هادو اللي تحلوا اخر مره. اخر حاجه حليتها هاد الدوسي هذا، وقبل منه حليت باج دو غارد، باج دو غارد ثانيه. هادو هما الدوكيومونطاسيون اللي حليت الاخرانيين، هما لي دوكيومون وورد اللي حليت الاخرانيين. انا تنعاود نقولها لكم، مشى لكم شي دوسي غتمشي تحل نوفو، غتلقى هادو مكتوبين، غتختار الدوكيومون اللي كنتي باغي تحلو. مثلا بغيتي تحل 10، انا دايره لي سيونس ديال اللي ديجا خدمت معاكم، مثلا بغيت ترجع لشي سيونس غنرجع لها من هنايا، حتى لو ما كنتش دايرها في البيرو، حتى لو ما كنتش عاقله على لومبلاسمون ديالها كاع فين انا حطيتها. اول حاجه كنمشي كنقلب هنايا، لما كيعطيوك الترتيب راه محتفظين بزاف وعندهم دادات قدامين، كيحتفظ حتى بدادات قدامين. حليتي شحال هادي وما عقلتيش كاع فين درتي نونغيسترومون. انت كنهضر مع صحاب الامتحان خلاص اللي عندهم البراتيك، مثلا صحاب الاوف بي بي تي اللي عندهم البراتيك، شحال من واحد في الامتحان مع الخلعه مع الضشيرات يكون بنادم مخلوع ما تيعقلش كاع فين دار لونغيسترومون ديال الدوكيمون ديالهم. كنهضر على لي موديول اللي عندهم فيهم البراتيك، مثلا الانفورماتيك عندهم بليتو عندهم سميتها صحاب الريزو، صحاب الاخرين ديفلوبمون تيخدموا تخصهم لونغيسترومون، تيخدموا باسل عندهم بزاف البراتيك. واش تينساو بارفوا كيمشي له الدوكيمون ديالو ما عرفتش كيتخلع. الوغ باش تعرف راسك فين مشى لك الدوكيمون ديالك ولا شي حاجه، كترجع لهنايا، كتشوف الدوكيومونطاسيون ديالك اخر وحده حديتيها وكتعطيك لومبلاسمون ديالها. الوغ نمشيو، هذه بالنسبه للدوكيومونطاسيون القديمه اللي ديجا حلينا. غنمشيو نوفو، كتبرك فيها، تعطيك هاد لونغلي هذا، كتقلب فيه، كتعطيك دوكيومون فيرج، ورقه فيرج. يعني انت واش بغيتي تحل صفحه جديده، لا كتمشي هاي كتعطيك الموديل قدامك انت كتشوفو كيفاش داير، كدير كريي ولا انولي. بغيتي ورقه جديده، كيفاش الدوكيمون فيرج يعني ورقه جديده نقيه ما فيها حتى شي حاجه، كتحتفظ بها. بغيتي دير كريي كتبرك فيها، بغيتي دير انولي ما بغيتيهاش كتحيدها. انا غندير كريي، واخا ديجا راني حله وحده غير باش نوريكم. ها هي جديده وتسمت ليا دوكيمون جوج. نمشي معكم ايتاب باغ ايتاب، غنرجعوا عاوتاني النوفو. دابا صايبت معكم دوكيمون فيرج يعني ما فيه والو نقي. عاوتاني عندنا سميتها عندنا موديل انستالي، موديل كاينين في البيسي ديالنا، كاينين في لوفيس ديالنا دي موديل. انا غنقراو معكم شويه. كاين تيليكوبي، كاين لتر، كاين تيليكوبي، كاين سي في، كاين رابور، كاين لتر دو بوبليو بوستاج، كاين تيليكوبي، كاين رابور، كاين لتر، كاين تيليكوبي دو بوبليو بوستاج. بالنسبه للبوبليو بوستاج ولا بغيتو ندير معاه نديرو ما درتوش دي سيونس، لا بغيتو ندير لي سيونس خليوها لي في لي كومونتير ونخدم معكم البوبليو بوستاج. خلاص لي سيكريتير كيبغيو يخدموا به، ولا الناس اللي خدامين في لي سوسيتي خلاص ديال لاسيغونس ولا شي حاجه كيبغيو يخدموا به، هو كيسهل عليكم الخدمه. بغيتو نديرو مرحبا، خليو لي في لي كومونتير وديروا لي لايك باش نعرف انكم بغيتو نديرو دي سيونس في البوبليو بوستاج. هذا بالنسبه لي. وغنكملوا عندنا قلت لك دي موديل رابور. عند هذا لو سي في هذا ولا ناخذ سي في اخر،
اللي بغيتو نتوما. فوزافي لو شوا ديروا اللي بغيتو في الحاجه اللي بغيتو. باغ اكزومبل غناخدو هاد السيفي هذا غنديروا ليه كريي، غيعطينا هو تيليشارجمون ديالو كي تيليشارجا. عطاني سيفي ها هو مصايب قدامي. انا شنو غادي ندير؟ غادي ندير غير الموديفيكاسيون قدامكم. غادي نخدم الكلافي فيزويل وغنبدا نخدم. مثلا هنايا سيفي هنا بالنسبه لي انا اوطونك بروف دانفورماتيك غنطابي هنا لادريس ديالي. عاطيني نطابي لادريس ديالي مثلا فين كاين انا غابه. غادي ندير غير لا فيل باغ اكزومبل. غنطابي النيميرو التليفون ديالي 06. انا غير كنحطهم وصافي هكاك باش نوريكم. غنطابي لادريس ديالي ديال الميساجري جيميل باغ اكزومبل. هو كيعطيك وانت غير كدير دي موديفيكاسيون اللي بغيتي. انا غير كنكتب لكم وصافي، انت كدير الموديفيكاسيون اللي بغيتي. ولا عندك شي سيت ويب تبغى كدير له كتعمر له على حساب داكشي اللي عندك نتايا. نرجعوا مازال نهبط عندك لوبجيكتيف. انا غير اختاريت هذا الموديل وانتم فوزافي لو شوا تختار الموديل اللي بغيتي. ما بغيتيش من بعد غنوريكم غنصيبوه لراسنا. غطابي هنا لي زوبجيكتيف ديالك غتكتب. انا غادي نوريكم. غتكتبوا داكشي لا دات ديالكم، ليطابليسمون سكولير ديالكم، لي ديبلوم ديالكم، لي سيرتيفيكا ديالكم. غتطابيو لا دات على حساب هاد اللي نتوما اختاريتوه بغيتوها بهذا الموديل هذا. اختاريتو هذا الموديل. ولكن انا كنظن ان ما كان محسن ما تصيبو ديالك بيرسوناليزي بداكشي اللي بغيتي وداكشي اللي عندك صافي. هذا هو الدوكيمون ديالك. بغيتي تختارو نمشيو نختارو شي حاجه اخرى. ما بغيتيش هذا ندير نو ما نونجستريش. غنختاروا حاجه اخرى غير باش نوري لكم. مثلا ندوزو دابا نختاروا لا ماشي هذا. الوغ عندنا في الموديل انستالي. عقلوا على من دخلت لها الموديل انستالي. باغ اكزومبل غنختاروا واحد الرابور. ها هو كريي. ها هو كيدير تيليشارجمون ديالو. غطابي لو تيتر ديال الدوكيمون، غطابي لو سو تيتر. عندك لاكسي تكتب. ها هو في 3 باج عطينو ليك. انت غير كيعطوك دي زيكزامبل كيفاش تخدم تيتر 1 تيتر 2 غير كيسهلوا المهمه. ولكن كما قلت لكم ما كاينش شي حاجه ما احسن من انك تبيرسوناليزي لو طرافاي ديالك. وانا مازال غنوريكم لي الموديل انستالي كما قلت لكم. تيليكوبي هكا كتكون. انا نوريكم كاع لي موديل كيفاش كيكونوا هكا. تيليكوبي كطابي لو نون ديال الديستيناتير تليفون نون سوسيتي تيليكوبي منين شكون هو هادي باغ ديفو كتعطي حتى انا البيسي ديالي تليفون نون دو سوسيتي كتعطي لا دات. انت فوزافي لو شوا كتعمر اللي بغيتي. نشوفوا موديل اخر. موديل انستالي كتشوف شي حاجه اخرى داكشي اللي بغيتي. مثلا هادي غنشوفوها. انا غير كنكليكي باش نوريكم. غير يطلع لكم لي زيكزامبل في ورقه ديال الوورد وتشوفوا كيفاش داكشي تيكون. نتوما فوزافي لو شوا تختاروا اللي بغيتو. ما بغيتوش غديروها بيرسوناليزي على حساب داكشي اللي عندكم. الوغ كما قلت لكم عندنا هادشي راه بزاف الاختيارات. تختار اللي بغيتي راه هما بزاف. واحد اخر كتختار الموديل اللي بغيتي. انا غنصغر لكم الزوم باش تبان لكم الورقه كيفاش دايره. هما في اغلب الاحيان ما زوينينش وما مقادينش مزيان مي نوريهم لكم راه هما كيفاش دايرين. وانتم فوزافي لو شوا ما قلت لك تصايبوا حسن لك بيرسوناليزي. انا غير وريتكم شنو كاين عندنا في لوفيس ديالنا. الوغ حتى هذا رابور كيفاش داير. نصغر الزوم باش يبان لكم. طابي لو تيتر هذا شويه زوين. هذا زوين. انت غتعزل داكشي اللي بغيتي. طابي لو تيتر تشوف المسائل ديالك تبدل لي باراغراف تشونجي ليماج. فوزافي لو شوا على حساب لو تيم ديالك. نرجعو
شنو عندنا عاود؟ عندنا مي موديل، الموديلات اللي درتهم انايا ولا اللي مصايبهم مول بيسي، يعني الموديلات اللي درتوهم نتوما. انا لي موديل اللي مصايبه هادو، كنت مصايبه هاد لي 3 موديل هادو، وغنخدم بالباج دو غارد. غنحلها، انا سيليكسيونيتها وحليت هاد الموديل ديالي باج دو غارد. انا صايبتها غير دغيا بالزربه باش نشرح لكم. ملي بغيت نبدا لا سيونس قديتها دغيا وخليت غير موديل ساهل صغير دغيا، وغطابي لو نون ديالك، غطابي سومستر، الجروب ان جروب ولا ان ايكول ولا فاكولتي، انت كتقاد داكشي اللي بغيتي. انا هذه غير وريتها لكم باش نوريكم كيفاش نصايبوا الموديل. مثلا انا طابيت هذه بغيت نديرها كوم موديل، بغيت نوريكم لونغوجيسترمون ديال الموديل كما اونغوجيستريتها انا. غتمشيو غتعطينا اونغوجيستري سو، كاينه دوكيمون وورد عادي، موديل وورد ودوكيمون وورد وهادو اوترو فورما. انا غنمشي غندير موديل، بغيتها موديل دائما تطلع ليا كوم موديل، وغنحدد البلاصه فين بغيت نحطها وغنحطها. من بعد غادي نصايبها كوم موديل. هذه ديجا حطيتها عليها عطاتني هكا، غنديرها في دوكيمون. اوكي غنديرها ندير لها امبلاسمون اخر، ولا راني جمعتها مع الاخرى عوضتها بها حيت هي نفسها. الوغ هنا كما قلت لكم نوفو عندنا موديل انستالي هما اللي عاطينهم لينا. مي موديل حنا اللي صايبناهم دابا، وريتكم كيفاش دير لهم نونغيسترمون كوم دي موديل. تصايب الموديل ديالك وتبقى تخدم عليه. مثلا غتصايب بحال هذا، شنو عندنا؟ عندنا غابور، عندنا سي في، عندنا تيليكوبي. انت غتصايب حاجه ولا غتصايبي حاجه وغتخليها عندك كوم موديل تقديها فيما تبغي. مثلا واحد لا لتر ديما كتخدمي بها، غنصايب موديل ديال لا لتر ديالي وغنحطها عندي هنا كوم موديل. فيما نبغي نخدم بها طق غنجبدها، غنلقاها موجوده كتسناني بلا ما نبقى نعاود ندير ليكريتور ونصايب ونموديفي فيها. مهم هما كيفاش وريتكم. عاوتاني كاين عندنا اونلاين، شي حاجه اونلاين كنبرك على حتى انا دابا ديكونيكتي ما كنبغيش نسجل لي سيونس وانا كونيكتي تفاديا اي غيبتور. الوغ كما قلت لكم اي حاجه بركتو فيها راه كتعطيكم دي موديل، خصكم تكونوا كونيكتي. انا راه قلت لكم علاش ما بغيتش نتكونيكتا، كيجيو دي ميساج كتقطع لك لا سيونس ما كاينلاش. الوغ من هنا ملي تكون كونيكتي اي حاجه بركتي عليها راه كيعطيك الموديل ديالها، دي بليون، بروشور، دي بلون، تيليكوبي، اتيكيت، كتعطيك الموديل كامل اللي بغيتي ملي كتسيليكسيونيه. هادشي اللي بغيت نقول لكم بالنسبه للباج فيرج. ملي كنحلو باج فيرج من نوفو هادشي اللي عندنا فيها، هادشي اللي عندنا في البواد دو ديالوغ ديالها. الوغ هنا درنا كريي، غنمشيو ان دوكيمون. دابا هذه سجلتها، غنحل واحده اخرى باش غنوريكم كيفاش هذه سجلتها اوطون كو موديل، راه هي عاود وريتها لكم كيفاش نديروها. دابا غنكريي باج اخرى ونوريكم كيفاش كنديروا لونغيسترومون. كاين اللي باقي ما تعرفش. المهم غتمشي غدير اونغيستري وتعقل على لومبلاسمون. مثلا نحط في البيرو غنغونومي، مثلا انا سميتو دوكيمون 10 ولا غندير معكم الكلافي فيزوال باش تشوفوا. غنسميه وورد ولا شي حاجه، نتوما على حساب شنو غتسميو، ولكن نتابع نسميه دوك 10 وورد على حساب. وغتختاروا لومبلاسمون. دائما بزاف الناس كينساو لومبلاسمون ديال لونغيسترومون ديالهم فين غي اونغيستري. كينسى دائما نحدد لونغيسترومون ديالو واش بغيت في البيرو ولا في دوكيومون ولا في شي دوسي عندي هنايا. انا غنحطو غير في البيرو وغندير اونغيستري. هادشي بالنسبه لونغيسترومون ديال الدوكيومون كامل. غنمشيو دابا لونغيسترومون ديال اللي كيمشي زعما بهاد الديسكات هادي اللي كنخدموا بهاد الديسكات هادي. غنوريكم كيفاش كنديروا تفاديا لاي مثلا تقطع لك الضو ولا شي حاجه وقعت في البيسي الباتري ديالها حبس ولا شي حاجه. كتمشي لنا تقريبا الخدمه الاخرانيه اللي بقات حيت البيسي نورمالمون راه كيدير لونغيسترومون، ولكن حنا خصنا نعطيو ليه الوقت اللي اونغيستري لينا فيه. غتكليكيو على هاد اونغيستر، غتكليكيو على هادي كما كنديروا باونغيستري. حنا غنمشيو لاوبسيون وورد باش نقادو لونغيسترومون. عندنا اونغيسترومون ها هي
كتكليكي فيها عقل معايا. وانتوما هنايا هاد لي كاز هما هادو دوكيمون وورد اللي بغينا نخدمو بيه. هادشي دي دوني ديال بيسي كاملين، هادو دي دوكيمون ديال دوني ديال بيسي. غندير المينوت نتاش انا بغيت لونجسترومون ديالي يدوز اوتوماتيكمون. واش بغيتو ابري 10 مينوت ولا 5 مينوت، انا نرجع معكم نيت 5 مينوت هي احسن حاجه. 5 دقائق الاخرى ولا قل بغيتو ديروا حتى 4 دقائق ولا 3 دقائق، نخليوها 3 دقائق الاخرانيه ما يمشيش لي كل 3 دقائق يسجل لي، كل 3 دقائق يسجل لي بلا ما تمشي لي الدوكيومونطاسيون ديالي. هذه باش لونجسترومون اوتوماتيك، هذه بوغ لونجسترومون اوتوماتيك. عقلوا عليها من جبتها، انا غنعاودها معكم. هي اللي كنمثلوها بالديسكات، هي اللي مثله بالديسكات. كتمشي من بوطون اوفيس كتعطيك لتحت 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 اوبسيون وورد، كتدخليها عندنا هنايا في هذا الفولي هذا انغيسترومون. كتجبدو كيبان لك هنايا هاد دي دوني ديال بيسي ودوكيمون وورد. تقدر ديروا الموديل دوكيمون شي حاجه اخرى، اي حاجه بغيتي تخدم بها. انا بغيت نخدم به الدوكيمون وورد، وغادي نقص لي مينوت حتى نرجعهم 3. في كل 3 لي مينوت تسجل ليا بلا ما يضيع عليا الدوكيومونطاسيون ديالي اللي انا خدامه فيها. غنمشي غنابليكيه اوكي، ها هو تونجسترا ليا هاد لونجسترومون اوتوماتيك. ابري 3 مينوت غادي يسجل ليا، ابري 3 مينوت غادي يسجل ليا. هادشي بالنسبه للونجسترومون. باقي لنا حاجه اخرى غنديروها هي لامبريسيون. لامبريسيون ملي كتدير امبريمي كتبرك عليها كتعطينا 3 فولي: امبريمي، امبريسيون رابيد و ابيرسو افون امبريسيون. انا غنبدا معكم هاد لابيرسو افون امبريسيون. كتشوف الورقه ديالك قبل ما كتامبريميها. غنحلها معكم في دوكيمون عندي غنحلها معكم في دوكيمون اخرى كنا ديجا خدمنا به. نرجع لهنا وغنخدمها معكم. هادي باغ اكزومبل هاد سيونس 17 غنرجع هنا وغندير امبريمي. سمحوا لي غندير aperçu avant impression. شفتوها avant impression حتى هي كتعطينا فحال كتصغر الكتابه. كتشوف الكتابه ديالك تعطيك لي زوبسيون ديال لامبريسيون، كتعطيك لا ميزون باج. واش تعاود تقاد لا ميزون باج في اخر لحظه، هذه في اخر لحظه قبل ما دير لامبريسيون من الدوكيمون ديالك حتى كيصغر لك الكتابه. الزوم تيرجع يشوف لك. بغيتي تا دير دو باج، هذه بوغ لامبريسيون. الناس اللي غيامبريميو الدوكيمون ديالهم ضرب طليله قبل ما تامبريمي من هاد افون امبريسيون ساليتي غدير فيرمي. كترجع للدوكيمون ديالك. نرجعوا حتى هنايا غنديروا امبريمي. غنمشي امبريمي نبرك فيها غتعطيني واحد لو بواط دو ديالوغ. هاد لو بواط دو ديالوغ راه فيها سميت لامبريمونط اللي غنخدم بها. غنوريكم كيفاش تامبريمي وشحال من واحد كنلقاوه عند مالي لامبريسيون كيتسنى حتى يسالي هو ملي كيدير فوتوكوبي ولا كيبيع ولا ما عرف شنو تيدير. عادي يجي يخدم عندك الكلي يو اس بي، عادي يقول لك راه شنو قلب ليا وريني ما توريني. من الاحسن تتعلم راسك كيفاش دير لامبريسيون ديالك. انا كما وريتكم ها هي كنخدم هكا. كتعزل سميتها كتعزل الاخرى ديالك شنو سميت لامبريمونط ديالك. كتسيليكسيونيها كتمشي كتمشي عاوتاني كتختار هنا لي باج. واش بغيتي باج اون كور، واش الباج اللي محلوله دابا هي اللي بغيتي. باج اون كور هي هذه الاولى عندي هي 9. ولا بغيتي تو، لا درتي تو يعني الدوكيمون ديالك كامل غيتامبريما. بغيتي باج اون كور يعني هاد لاباج اللي انا فيها الكيرسور ديالي الاولى ولا الثانيه ولا الثالثه. بغيتي باج كتحدد منين تالين. مثلا انا بغيت نامبريمي من الباج الاولى للثالثه. غندير واحد وغندير واحد ناكتيفي واحد سميتها تيغي وغنخدم حتى 4. مثلا بغيت من الاول حتى 4 هما اللي بغيت نامبريميهم. ها هما كتحدد. واخا يكون عندك الدوكيمون ديالك فيه حتى 200 ورقه، بغيتي من 93 ل 95 غتحسبها، بغيتي من 93 ل 100 وشي حاجه انت غتقاد داكشي تكتب اللي بغيتي. ونومبر هنا عندنا في الجهه الاخرى. ولا درتي تو يعني راه الدوكيمون كامل. باج اون كور يعني الباج اللي محلوله يعني اللي فيها لي كيرسور اللي كنتي خدام فيها. عندك نومبر دو كوبي، شحال من مره بغيتي دير من كوبي، شحال من ورقه. مثلا غدير باج دو كارد بغيتي تامبريمي شي 3 ولا 4 المرات، ولا بغيتي دير واحد غابو غتعطي 3 د الاساتذه غدير 3 ولا 4. ولا من هنايا كتكتب يما كتزيد من هنا ولا كتنقص. ها هي كتزاد
ولا كتنقص ولا تكتبها طابيها عادي باش تختار لي كوبي اللي بغيتيهم، وكدير لامبري وكدير اوكي من هنايا، وكتعطيك كتامبريمي لك الوراقي. من بعد غنرجع معكم لهاد لي زوبسيون، غنشوفوا لي زوبسيون نيت كدير